السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مباشرة من قيشر، عين قيشر وادي زم. هذه المي هذه العين جاية سكنة على اليمين بالكدية، والفلاحة سي الله يسر. أو بصحة الخرشف، صحة. هذه الزردة ديال با السيح الله يرحمه، دايم الله. الو ناضت على الخبيزة، على المعاكيزة، سي ما كاينش اللي يخدم. صباح جميل مشمش، عين قيشر وادي زم.